سلام، عسلامتكم، نهاركم زين، ان شاء الله نهاركم مبروك. غبت عليكم à peu près on va dire واحد سمانتين هكاكا. alors السمانه اللي فاتت راني كنت في عنابه، بصح ما قدرتش نصور لكم القضية اللي رحت عليها، ما نقدرش نصورها لكم، je suis vraiment désolée. كما يقولوا الناس عندها اسرارها، عندها حوايج ما نقدروش حنا نوريو كلش تاع les réseaux sociaux، ما نقدروش نوريو كلش. المهم رحت الحمد لله قضيت قضيتي والحمد لله. الحمد لله. نشكر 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 الناس اللي عاونوني كي هبطت لعنابه، نشكرهم و نشكر plus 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 اللي تلاقيت معاهم. انا تلاقيت مع وحده في ال restaurant تبركه تبرقه اللي j'ai été déçue. انا يا ناس تاع تبرقه راني enfin يا تاع المطعم هذاك، ال restaurant هذاك، المرة هذه vous m'avez vraiment déçue، ماهيش كيما المرات اللي فاتوا. j'ai été déçue par tout tout tout. alors d'habitude c'est mieux. ها déjà جابوا لنا في الاول هكا حوايج جابوهم، حوايج لا، حوايج طلبناهم ما جابوهم لناش. d'ailleurs قالوا لي، بنتي كانت معايا وكانت معايا حبيبتي، درك نعاود، قلت لهم non، ما حبوش، ما جابوهمش، c'est pas professionnel، mais c'est bon معليش، j'espère المرة الجاية يعدلوا ارواحهم. alors جابوا لنا وحده تاع une petite coupelle تاع لوبيا، كانت باردة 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 باردة، on dirait خارجه من الفريجيدير، ما عجبتنيش خلاص. normalement اللوبيا ناكلوها سخونه، ما ناكلوهاش باردة. ما عجبتنيش المرة هذه بركه، المرة هذه راهي ما عجبتنيش. نتمنى la prochaine fois الى رجعت لهم يكونوا تحسنوا شوية. هذا ال restaurant تاع تبرقه. الناس ولا النساء اللي تلاقيتهم، les dames اللي تلاقيتهم، نقول لهم راني تشرفت بكم، تشرفت بمعرفتكم كي شفتكم وتلاقيتكم وقلتوا لي رانا نحبوك ورانا نتبعوا فيك et tout، وجبتوا لي حوايج اللي نحطهم انا في les vidéos تاعي. نقول لكم merci beaucoup. دليل على كرمكم وعلى الناس اللي تبعوا saveur عنابيه. c'est pas n'importe qui، نقولها ونعاودها، c'est pas n'importe qui اللي تبعوها. اللي تبعوا saveur عنابيه لازم يكونوا vraiment des gens sages، على خاطر ما فيهاش التهور، ما فيهاش المسخير، ما فيهاش، فيها غير الجد وساعات النشاط pourquoi pas، ونتعلموا نطيبوا الاطباق العنابيه تاعنا حنا واطباق اخرى pourquoi pas. alors كي روحت اختي حبيبتي المغربية هاي واش بعثت لي؟ بعثت لي الكاطو، بعثت لي الكاطو هذا، نشكرها عليه. هي راهي c'est une pro في الكاطو، راهي vraiment ممتازة. واش بز عليا لهنا؟ راهي ممتازة vraiment في الكاطو، راهي ما شاء الله عليها. alors بعثت لي هذا مقرود المقله اللي نعيطوا له احنا مقرود المقله ونحبوه كامل. بعثت لي هذا القرن غزال je pense بالشوكولا واللوز. بعثت لي هذا، بعثت لي القريوش المغربي، وحنا نعرفوا المغاربة راهم كيما تاع المغرب، تاع الغرب تاعنا حنا وهران تلمسان، c'est des champions ولا championnes في القريوش هذا. بعثت لي البقلاوه هذه، نوع جديد تاع البقلاوه ب la pâte filo، اسمها la pâte filo مش la pâte à filo. وعندي هذه السامسه، السامسه je pense aussi je sais pas عملتها ب la pâte filo ولا المهم الكاطو تاعها راهو رائع جدا جدا جدا. وبعثت لي تاني قرعه نتاع زيت زيتونه. انا زيت زيتونه بالنسبة لي انا كانه واحد عطاني حاجة، كانه واحد عطاني خاتم ذهب ولا، parce que زيت زيتونه راني نحبها ياسر، نطيب بها، enfin مش نطيب بها mais نستعملها ياسر في الماكلة تاعي. voilà. alors قلت لكم نحب نشكر الناس اللي وقفوا معايا كي رحت، وقفوا معايا vraiment كي رحت، نقول لهم merci merci merci. alors في التحضيرات نتاع رمضان راني درت لكم quelques recettes، وان شاء الله نزيد ندير لكم d'autres recettes. البارح جاب لي الفول الاخضر، الفول هذاك روس برات مازال ما بداش الخشين، جابه لي شراه من هنا، قال لي راني نقيته بالعرف. طيبيهولنا كان ساخف عليه. ولهنا ما يكونش ديما هذا النوع تاع الفول، que ce soit روس براطل كيما نعيطوا له ولا الاخر اللي يجي كعب. Alors طيبتو، درك نحط لكم la recette. وكاينه ملاحظة اخرى، كاين حوايج جبتهم انا من البلاد كيما الفريك، كيما النعناع، dont j'ai été déçue، راني déçue من الحوايج اللي شريتهم. Alors درك نقول لكم، درك تشوفوا في les vidéos. Alors درك في la vidéo اللي تجي من بعد. Alors درك نعمل لكم واش شريت. انا شريت الفريك. انا d'habitude كيما تعرفوني واللي تبعوا فيا، الفريك راني نشريه كعب ونخدمو انا في الدار. هذه رانا خديناها على ماما الله يرحمها، كانت ديما تشري ب les quantités، كنقول لكم توصل حتى 15، 16، 18 كيلو نتاع فريك، تخدمو، تغسلو وتشيحو ودير له الواجب كيما شفتوني عملتو قدامكم. راني عملتو مرة الفريك كيفاش تخدمو ماما ربي يرحمها، وحنا نتبعوها درك. Alors شريت المرة هذه، شريت من البلاد، قالوا لي لا مليحة اسيا. هو النوعية تاعو راهو vraiment جيد جدا، انا نعطيه 9.5 sur 10 في النوعية تاع الفريك. واش هو؟ جيت نشوف انا في صنعة، نحب ما نحبش direct من الحانوت نحط في البرمه. Alors جيت نشوف نلقى فيه التراب، حطيته de côté. شريت تاني النعناع. النعناع راني كيما تعرفوني اللي تبعوا فيا على بالهم، راني نشري النعناع اخضر ونشيحو. كيفاش نشيحو؟ راني نغسلو مليح، نحيلو التراب ونحطو يشيح في الظل، نحطوش في القايله باش ما يشابش، او نحطو يشيح في الظل. ومن بعد كي يشيح نحتحتو بيدي ولا نرحيه في الوحدة تاع القهوه. هذا هو كيفاش نخدم النعناع. انا رانا هديه تعلمناها على ماما ربي يرحمها، كانت كيما هكا ديما يقرب رمضان راهي هذه عاداتها اللي تعملها، ومن بعد كل وحده فينا تعطيها بايها bien sûr. انا غسنا قلت انا خليني نشري puisque راه عليا الحال و j'étais obligée باش نهبط للبلاد السمانه اللي فاتت. واش راح نقول لكم؟ شريت الفريك مرحي لقيتو، زدت نشوف النعناع قاعدة نصير فيها. انا قلت استنى نصيرو باش نحي هذيك العواد ونحي الزايد. ابا جيت نشوف انا نصير فيه ونشوف الحموره تهبط، جيت نشوف معمر تراب، معمر vraiment بالتراب vraiment. و la vidéo اللي صورت لكم وشوفوها. Comme راح الحال راح الحال، j'étais obligée واش نعمل؟ صفيته صبحة كامله، اليوم انا عقاب نصفي فيه من هذاك التراب. خرجت شريت صفايه هذيك اللي تجي رقيقه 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 تهبط غير التراب. J'étais obligée نخرج ونشريها، رحت شريتها باش صفيته شوية هكاك وقلبي هارب منه. Peut-être نستعمل منه شوية ونعاود نشري نخدمو انا وحدي خير. الفريك واش عملت له؟ عاودت غسلته وهو مرحي، عاودت غسلته كامل وصفيته ونحيت له هذاك التراب وحطيته في الباكون، راهو قاعد يشيح درك. انا اللوم شكون؟ انا احنا رانا شريناه بصواردنا ها، وما همش رخاص يعني باش يبيعوا لنا n'importe quoi. الوزن كامل راهو في التراب، راني شريت التراب، راني خلصت التراب اليوم، que ce soit في النعناع ولا في الفريك. Alors شريته من عند واحد في البوني انا، puisque دار بابا راهم تما. كنت مع مرت خويا. الفريك راهو نوعية جيده، ماهوش هذاك المغدور ولا المسبوغ ولا حتى كي غسلته حطيته في الماء خرجت منه ريحه الفريك المليحه هذيك. واش هو يا ناس؟ خافوا ربي، اللي خدم النعناع، le fournisseur تاع النعناع، اخدم خدمة باش كي تدي الدراهم تاعك تديهم حلال. انا شوفوا راهو التراب هذاك اللي خلصته راني ما نسمحش فيه، ما نسمحش على خاطر راني شريت التراب، que ce soit في الفريك ولا في النعناع. والنعناع اكثر من الفريك، النعناع لقيت فيه التراب اكثر من الفريك اكثر vraiment. Donc نقول لكم اتقوا الله ها وديو كي تخلصوا اديو اجركم بعرق جبينكم وما تغدروش الناس. النعناع ما كانش مغسول، هو راهو يا ناس راهو يتغسل النعناع ومن بعد نحطوه يشيح، كي يشيح نرحيوه. هما راهم داروه به بترابو. الناس كيما البنات الصغار كيما بناتي انا ولا ما عبالهمش مساكن، ما يعرفوش، direct تروح تحط في البرمه، alors que هي حطت نص نعناع ونص تراب. حنا الكبار اللي نتولهوا للحوايج هادي avec l'expérience، راني تولهت وعرفت انا الحاجة هادي. donc نقول انا اللي يبيع نلومو quand même، على خاطر كي تشري من عند le fournisseur، c'est-à-dire الشخص اللي يبيع لك انت les quantités، le grossiste كيما يعيطوا له، اللي يبيع لك، normalement تشرط عليه، الا تلقاه ماهوش في les normes ما تشريش عليه، ما تشريش عليه. دركا كي السلعة تاعو تقعد له يعود يخدم خدمة صحيحه. voilà، انا شوفوا هاني شريتها، والله ما نزيد عليكم والله. alors كي شريت النعناع والله ما نزيده، شريت كي صبيتو في هديه، كيفاه فقت انا كي صبيتو في la carafe هديه تعمرت وقعد لي شوية في ال sachet. بعد ما صفيتو نحيت له العواد ونحيت له surtout التراب، ها واش قعد لي، ها واش قعد لي. alors في الاول كانت معمره خلاص وقعد لي شوية في ال sachet، ها واش قعد لي، نصو طيشتو، نصو طيشتو. voilà الفريكه وقاعد يشيح برا، عاودت غسلته وهو مرحي. alors je sais pas يفسد لي ما يفسد لي، je suis obligée نشري من هنا ونعاود ندير نخدمو، ولا ما على باليش كيف راح نعمل مع الفريك. voilà هذه راهو نداء للناس للتجار، قبل ما تشريو من عند le grossiste اشرطوا عليهم، على خاطر راكم توكلوا في الناس في ال poison وفي الخماج. راني نقولها لكم هذه وضميري راهو مرتاح كي راني نهضر فيها. الفريك راهو نوعية جيده، نوعية جيدة، غير فيه التراب. النعناع راهو مندوب مسود معمر vraiment بالتراب، معمر معمر لدرجة ما تتصوروهاش. donc شوية خليو السوردي اللي تديوه يكون سوردي حلال. voilà انا قلت لكم راني طيبت البارح رز براتل فول مرقه، طيبته. درك تشوفوا la recette، نوري لكم واش لقيت انا في النعناع. درك تشوفوا la vidéo ونقول لكم ان شاء الله تبعوا ليامات هذوما، درك تلقاو كلش، تلقاو les recettes واش نطيب راني نوريه لكم، والجاري راني نطيبو على الطريقة العنابيه، مانيش رايحة نطيبه لكم على الطريقة تاعي انا اللي لقيت فيها انتقادات ياسر، خاطر حطيت راس الحانوت. راس الحانوت تاعي واش كان فيه؟ فيه آم آه واش اسمها، la coriandre الكروية je pense، التابل، la coriandre هي التابل ولا المهم وحده فيهم، و فلفل احمر، c'est tout. على خاطر la coriandre الزريعه تاع la coriandre هي الدبشه، القزبر، حطيت فيه القزبر مرحي وفلفل احمر، صرات عليه ضجه كبيرة. donc رايحة نديره لكم على الطريقة العنابيه الاصلية، ما في حتى اضافه من عندي، ولا نديرو لكم على الطريقة هذيك ومن بعد نديرو على طريقتي انا. allez نقول لكم دركا كملوا la vidéo وان شاء الله تعجبكم. وراني فرحت ياسر ياسر كي تلاقيت البنات، وحده تلاقيتها في البوني، كل وحده تلاقيتها في بلاصة en tout cas. ونوجه تحياتي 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 البنت عبد الصمد وزوجته. عبد الصمد هذا راهو كان مراقب عام معنا، surveillant général، من اطيب الناس، من اطيب الناس اللي عرفتهم، من الناس اللي خلاوني نرجع ثقتي في نفسي، خاطر انا كنت نخدم في مؤسسة كاش نهار نقعد نحكي لكم عليها، ومن بعد كي بدلت المؤسسة الاخرى CEM الاخر، ال collège الاخر، لقيت فيه ناس ما ندمتش كي عرفتهم، vraiment ما ندمتش، من بينهم عبد الصمد هذا. كاشي نهار نعاود نحكي لكم على le parcours تاعي تاع الخدمه، ال parcours تاعي في التعليم، نحكي لكم، نقول له يا عبد الصمد خويا راني فرحت كي شفتك في المطار، وبنتك ما شاء الله عليها وزوجتك، نقولها افتخري بزوجك، افتخري بزوجك راهو نعم الناس. انا نقول لكم كملوا la vidéo، راني طولت عليكم شوية، كملوا la vidéo ان شاء الله تعجبكم. et à tout de suite. Alors كيما قلت لكم درت الفول روس براطل. Alors تبعوا la recette كيفاش عملتها. Alors لهنا عندي البصل الاخضر، انا نحب نديرو بالبصل الاخضر، هو يجي بالاخر بصح انا نحبه بهذا، راح يعطيه بنه خير. قصيت البصل، قصيت دركا الدبشه ولا القزبر، ما نحطوش فيه الحوايج الاخرى، راهو يجي فيه القزبر. ربيت كعبه طماطم، ودرك نزيد معاها la tomate concentrée، نقلي كلش مع بعضها. Entre temps راني نوجد في الفلفل في الفول plutôt. لهنا الفول راح نقصو صغير كيما تشوفوا فيه، نحي les deux bouts من الاول ومن تحت، ما نطيبهمش. رجعت للبرمه تاعي، حطيت عليها مغرف صغيرة نتاع طماطم وزوج سنات نتاع توم، فلفل كحل، راس الحانوت، و حطيت عليها شوية قزبر. Bon نحط كلش مع بعضاه ونخلطه ونخليه يتقلى مليح. Alors لهنا نرجع للفول اللي قصيته بعد ما غسلته، نحطه مع التقليه هذيك. راه مانيش رايحة نمرقو direct، رايحة نخليه يزيد يتقلى مليح مليح حتى vraiment يدبل. ما تنساوش تحطوا الملح، راكم تعرفوني انا ما نحطش الملح. Alors دركا نحط الماء، الماء ما تكتروش في الفول، juste يتغطى برك. كي يتغطى الماء الفول هذاك بالماء كما شفتوا، انا زدت له شوية خلاص نتاع ماء، juste يتغطى الفول تاعي. نقفل عليه البرمة نخليه يطيب في راحته وعلى نار هادية خلاص. وهذا هو الفول تاعنا، زدت له قرن تاع فلفل كي قرب يطيب. لهنا حبيت نوري لكم كما قلت لكم في الاول نتاع la vidéo النعناع، شوفوا قداه فيه التراب، راهو vraiment معمر معمر بالتراب. Imaginez كل ما تولهتش انا و direct رحت حطيته في البرمة، شوفوا كيفاه التراب. نقول لهم اتقيوا مولاكم، اني نهضر مانيش نهضر على مولا الحانوت، راني نهضر على اللي باع المولا الحانوت، le fournisseur نتاعو، اتقيوا الله. هذه القرعة تاع زيت زيتونه اللي جابتها لي، اللي بعثتها لي الاخت المغربيه، وهذا le plateau نتاع الكاطو كيف كيف اللي بعثته لي، وختامها مسك. حبيت نوريها لكم قبل ما تفض la vidéo، ونقولها merci beaucoup ونقول لكم في الامان، à la prochaine vidéo.